أيام تروح، أيام تروح، أيام تروح، حتى ما عندكش جناح. أيام تروح، خليك زاهي مرتاح. أيام تروح، حتى ما عندكش جناح. أيام تروح، خليك زاهي مرتاح. غادي ساعتين فطور. مرحبا بيك اختي، في كل وقت دز الباب وادخل. قداش من مرة نقول لك دق الباب؟ يا اخي نكلم فيك بالانجليزي انا. سيد المدير، مش انت قلت لي دق الباب وادخل؟ مش معاك يا ابو هليه. سامحني اختي، راهو مش عليك. لا باهي هكا توا، هكا عملت لي الدوانه مع الناس باش يفضها توا. سيد المدير، انا راني جيتك حبيت نقول لك راني نحب على باش هي جيت حبيت تقول لي برك انطق. ماذا بيا تعطيني تسبق على شهريتي واليوم وتجيبهم لي اوراق جدد. واش تعمل بيها؟ عندي شوية قضيات هكا باش نهبط نقضيهم وحويجات باش نتفتفهم وماك تعرف. تفلي يا نعيمه، مش الشهر اللي فات عطيتك تسبقه؟ شنو هي باش تولي لي كل شهر هذايا؟ باش نوليو نخدموا بالمقلوب توا؟ ما عنديش. بجاه ربي ما عنديش. ملا بالذي لا اله الا هو لاني ضربه فيها ضربه اليوم وخليهم يموتوا بالشر. نقص لك نهار. Oh, right. Morning. صباح الخير، صباح الدقلة، صباح الياسمين، صباح البنان، صباح الفريز، صباح ال citron، صباح النعناع، صباح ايه بشوي قد تشهر هي. تفضل اقعد. Oh merci، اما ça va، هذا من حسن اخلاقك bien sûr. اسمعني، السين اللي يغزل الحرير هذا راهو يخوفني انا، وكانك تحب على avance ما فماش. اوه تو هكا تو سيد المدير، جايك نحب على جمعة congé باش نفرهد فيها الصغيرات. نعم سامحني. جمعة congé باش نفرهد فيها الصغيرات. ايوا النزلاء هذوما شكون بيهم؟ اسمع ولدي، برا امشي يخدم على روحك، تفضل. اي جنان، نحبك تسلخهم ببره على الشيء اللي حملوه في حنان، فهمتني؟ وماذا بيك تاكلهم بال cravache. Oui OK. سامحني، اش معناتها cravache؟ تعرفش ال cravache؟ Non. يا اخي ما كليتش بها وانت صغير. Non. يا ودي ال cravache هي من ذيل البقرة، يشيحوها تشوي. هي déjà حاجة تشبه الهذية. واو cravache. Cravache وسميوها النافعة زادة. نافع نافع OK. تحشمش توا هذيا جاي تطلب، والله ما تحشمها. سامحني مانيش عليك انت، ما نقصدش. من غير ما تعرفني بروحك راني عرفتك، مرحبا بيك في كل وقت. اسمعني، والمركز هذا راهو نتاع الناس الكل، احنا ما عندنا ما نخبيو يا مدام، مرحبا بيك في كل وقت. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، بسلامة بسلامة. OK الاولاد، جبت لكم اليوم خبر خايب برشا. يا جو يا اخي، عمرك جبت لنا اخبار يفرح انت؟ Nice. OK، بعد الكارثة اللي عملتوها لحنان البارح، سيد المدير قال نقطتين ارجع للستار ماتسا عاقبهم point. OK donc اليوم عندنا abdos sous américain وبومبات. Nice. مراد، بسم الله على خويا، اخر حاجة خدمتها شنو هي انت؟ اخر حاجة سيجارو. OK مالا هاني باش نخرجك الدخان اللي فيك الكل اليوم، الناس الكل مع بعضنا بومبا بالظهر. OK واحد بومبا بالظهر، allez allez ساسوكي allez، واحد اثنين ثلاثة بيد واحدة، 4 5 6 7. مسيو والله تعبنا وزيد مسكين جهاد مضروب وقعد في الشمس، خلينا نسمع. OK اقعد وين انت؟ 8 9 10. سامحوني سامحوني كان قصيت عليكم وانتم في تومك sport. ما كان شي تجري. وعلاش تجري؟ حتى في اسمع، نمشي للتواليت. لا خاطر عاد كبيرة باش نكملوا. OK 8 9 10 11 12. يا. سيدي، تو ماضي ساعتين. وانا نقول لكم حاجة، اقعد اقعد اقعد. ان شاء الله حتى الخمسة فمش فطور، ان شاء الله تجيفوا. ناظر. 12 13 لا. 4. لا لا. شنو ليه؟ لا، ماكله باش نكملوا نعيشوا، خاطر باش نعيشوا في بالك كي باش نعيشوا لازمنا ناكلوا، ما كانش ما نجموش نعيشوا في بالكش. يا جو اخي، انا قاعد لهنا ايش نعمل في القايله؟ هما يلعبوا في ال sport، خل نروح. ماناش نلعب ونتريناو. تاتا نعيمة. تا نعيمه. تاتا نعيمة. يا نعيمه. تاتا نعيمة، تاتا نعيمة، وين الفطور جانا؟ ما فماش فطور اليوم، فما crêpe. Crêpe chocolat، والله شهيتها مش normal. تضحك انت تفرق فيهم، اليوم في جرتك مثل بال sport وانت سيادتك رامي الاربعة. برجولية يا جون، تعبت منه ال centre هذايا، انا نحس في روحي c'est bon هكا وبريت. وين نحس فيها بريت بيت؟ شوفوا يا جماعة، ضربنا الشيح ولازم نمشيو لبيرو مدير. اسمع، نبه عليك انت، لا فما لا مدير لا chef en gare، سمعتني؟ كان نجمتوا تخرجوا منه centre برا وشكيو. عسلامة ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين. احنا توا في إحدى المراكز الاستشفائية الخاصة بالمدمنين باش نشوفوا حالة المرضى، باش نقابلوا السيد المدير باش يحكينا على حالتهم الخاصة ونشوفوا الأوضاع كيفاه. مرحبا. احنا توا باش ندخلوا الداخل ونشوفوا توا نقابلوا المدير باش يحكي لنا على حالة المرضى. عسلامة سيد المدير. اسمع. مرحبا مرحبا. وبيك يعيشك. ولو جيتونا على غفلة، احنا مازلنا ما حضرناش رواحنا، اما نجم نقول مرحبا بكم، يعطيكم الصحة، خاطر انا ما نجمش نقول لكم سامحوني من المركز. سامحني، احنا كلمناك وقلت لنا اجاو في وقت ما تحبوا وجينا. حقا بلا مرة قلت لي ابوها ليا. صار انت هي. أي، أنا هي. مش مشكل، مرحبا على كل يعيشك، حال. بارك الله. bon، انا نحب نقول لك اللي راهو المركز نتاعنا يعد من المراكز معناها الناجحة في البلاد، هذا باش ما نقولش معناها في العالم العربي، والنزلاء اللي عندنا معناها كلهم مرتاحين شيخين نفسيا وبدنيا، وزاد فما حاجة اخرى اللي هي مهمة، عندهم عديد من الانشطة الثقافية واحد وكذا باش يخلي المريض يبعد تدريجيا عن استهلاك المخدرات، وهذا راهو تنجم تشوفه انت معناها كي تتفضل تدخل معي لداخل. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. كانت هذه الكلمة متاع سيد المدير، وتوا باش ندخلوا لداخل وباش نشوفوا الأوضاع كيف. يظهر لي فما حالة متاع ذعر، توا باش نشوفوا، يجيو معايا. شنو هذا؟ نقص الحس. أعزائي المشاهدين، احنا توا في وسط المركز 52، وكما قاعدين تشوفوا حالة كبيرة من الفوضى العارمة بعمايلها، رغم انه المسؤول الاول او السيد المدير كما يدعيو قال انه الجو 6 زيت 7 سكر 3 طماطم، نعاود 6 زيت 7 سكر 3 طماطم. معنا سيدة نعيمة باش تعطينا اكثر تفاصيل على شنو قاعد يصير في المركز 52. مرحبا نعيمة. مرحبا بك اختي، مرحبا، شرفتونا اللي جيتوا بحذانا اليوم باش توصلونا فوقكم، باش توصلونا اصواتنا. الحقيقة انا حبيت نشكركم شكاير شكاير كل شكاره وحدها. وخيتي باش نقول لك الوضع في المركز هذا الدنيا متخذه، داخلين كبه خارجين قيام، وخيتي خلي عاد ما كالمخلوع. سامحني السيد المدير مازال ماهوش مخلوع، جيتوا باللطف. تو نتفاهموا فيها الحكاية هذه نعيمه. بربي اختي سامحني باش نسالك، شنو لون شعرك؟ Cendré. هذيك اللي ضيعت صباطها المرة الاخرى. اسمعني يا اختي، ما تسمعش كل شيء يتقال، راهو فما تمويه في الحكاية، اما هو ولدي زياد باش يحكي لك كل شيء بالتفصيل. زياد. مرحبا زياد، اعطينا اكثر تفاصيل. عسلامة تاتا. شوف اللي قالوه الكل صحيح، عندنا 6 ولا 7 ولا 8 سوايع ما كلينا حتى شيء. نداء الى سيد الوزير والسلطات المعنية باش يوصلوا لنا صوتنا، وما نحبوا صوتنا ما يدخلش منا يخرج منا. احنا هوني باش نوصلوا لك صوتك. احكينا على الكوارث. ابسط العمال نخرجوا من اللارث، نخطف الامير، نعرس باميره، سلاح دبابات ونشري قبيلة ومعايا الشلة في المركز علا رجعوني لايطاليا بالله بالله. شكرا شكرا. وبالله لا تقصوها في المونتاج هذه عديوه. شكرا شكرا. شنو هو اللي قاعد صاير فيك هذا؟ شكون عمل فيك هكا؟ يا جون المدير هذا برجولية عملهم معانا بالضبط بالضبط بالضبط. راهو المدير هو اللي تسبب في هذا الكل؟ يا بنتي مش المدير عملها، مش نية المدير عملهم معانا على الاخر على الاخر، وانا حتى حد راهو ما ينجم يضربني، راهو في بالك حتى واحد. وتحب تسأل على جون شكون؟ او مراد يحكي لك عليه شكون الجون. مراد كنت حكينا على المركز 52، حكينا على الاوضاع، حالة القمع الموجودة لهنا. حكينا على المركز 52، حكينا على اصحابك اللي قاعدين يتعذبوا. ما يجيش ما نجمش. على شنو ما نجمش؟ ما يجيش خاطر ماك تعرف ما حاشيك ميوعة تتقال. اعطينا اكثر تفاصيل على المركز. كي يسبوا ولا يقولوا في كلام خايب في التلفزة، عمرها تونس ما كانت هكا، راه يقولوا في كلام خايب وهي ارتدي كل كانت حماضه قبل. شكرا تونس ماهيش هكا راه. شكرا. قل حاجة. صح بربي قل حاجة. ولا عامله ريجيم. اذا اعزائي المشاهدين، centre هذا ماهوش centre معالجة، centre هذا مهزله، ظلم، قمع وشعير. نداء للسلطات، نداء للسيد الوزير، نداء على لونهم باش ينقذوا الشبيبة هذه. شكرا، كانت معكم احلام العيادي من تيفي الخير. ربي سهل فيه، ربي سهل يا ربي. ولد حومتي بعد حاجتي بيك يا عشق. اسمعني، ما كملتش خاطر ما كملتش كلامي. انا راهو عندي انا راهو ناخذ شهريتي، انا راني اسمع، انا راك مش طباخه عندهم، نحب زيد هنا انت باش ناكل قلب، اصل على روحك ايش هنا انت. والله مغالطة يا سيد الوزير، الهدف منها النيل من شرفي. تو اخي ما تعرفش الاعلام كيفاش يهول الامور. لا يا سيد الوزير، مرحبا بيك في كل وقت، المركز على ذمتك. سيد الوزير، وكان تحب جيب الصغيرات يتفرهدوا ما يسألش. باهي، بارك الله فيك. أما اللسان اللي يغزل الحرير هذايا راه انا ما يعجبنيش برشا، d'accord نعاودوها. طيب يلا خلي Une seule caméra. خلي اقعد. هاي d'accord. C'est cela. هذيك C'est coupé. C'est bon. Merci clap. المدير كل شيء منه هو، راه هو اللي تسبب في الضرر هذا. يا بنتي هو ترى كيفاه يتعامل معانا واموره ما تعجبنيش الجملة وفازت كل فهمتيها الامور. شكون اللي عمل فيك هكا؟ يا بنتي ما انت تحبي تعرفي كل شيء على الجون، راه حتى حد ما نجم يضربوا الجون راهو. 12 بجاه ربي سيد المدير ما عنديش. ملا بالذي لا اله الا هو، لاني ضاربه فيها ضربه اليوم ولا ما خليهم للشر. نقص لك نهار. أيام تروح، أيام تروح. أيام تروح حتى ما عندكش جناح. أيام تروح خليك زي مرتاح. أيام تروح حتى ما عندكش جناح. أيام تروح خليك زي مرتاح. السيد المدير نتكلم يا ميدو. يا ميدو. حتى ما عندكش جناح.